ايوا جارتي، انا فرحانه اليوم. ياك لاباس؟ سمحي لي، بغيت نقول لك فرحينا معاك. بنتي يا حبيبتي، بنتي جاها واحد الشاب، اش غادي نعاود لك؟ ما شاء الله ما شاء الله. ايوا ان شاء الله باغي يخطبها. شنو؟ اويلي، بغيت نقول كيفاش. ايوا مبروك مبروك. ايوا هاد الرقيوقه المسيليته جاوها الخطاب وانا لا، وعيت ما ندير. ترطيبه الوجه، المينيكير، بيديكير، سيديكير، ما خليت ما درت وطلصت ثلاث الوجه وتقول شي بركابي واش بغا يشوف فيا ولا يجي يخطبني. اف. ايوا حبيبتي، ايوا الله يكمل عليها بالخير. اللهم امين. ايوا العقوبه لبنتك ان شاء الله. اجي بنتك العمر ديالها 41 سنه ياك؟ 38 وباقا صغيره وزينه ورزقها جاي جاي. الا ما بغى يجي ايوا نجيبوه بطريقتنا. الا جا اجي عكري ليا. شنو قلتي؟ والو حبيبتي، غير قلت الله يجيب لبنتك ان شاء الله ولد الناس اللي سهله. هادي يا ماما جايه غير باش تفقسنا، على كاينه شي وحده اللي تجي وتقول لك راه بنتي تخطبات. ايوا شفتي لالياتك، وانتي الليل والنهار جالسه تطلسي ليا في هذاك الوجه ومقابله ليا هذيك المرايه. ايوا بقاي مقابله هذيك المرايه. اويلي يا ماما، وشنو بغيتيني ندير انايا؟ ياك ما بغيتيني نمشي نشري شي صناره، ايوا نمشي للشرجم، ايوا نلوح الصناره ونصيد شي راجل نطلعو من الشرجم. راه هادشي اللي بقى ماما، راه الرجال ما بقاوش باغيين الزين والمعقول. ايوا باز. عرفتيها بنيتي، فقصها عرفتي، شفت الغيره في وجهها. ربي يهديك ماما. اويلي كيفاش ربي يهديني؟ مانيش بنت لك تندير تلو حوايجي، راني فرحانه بيك. راه ماشي هكا تتكون ماما الفرحه، هادشي اللي درتي يا ماما راه ما تيبغي لا الله لا الرسول. انتي سمعي النبي صلى الله عليه وسلم شنو قال عليه الصلاه والسلام. قال لا يدخل الجنه من كان في قلبه مثقال من كبر. دابا انت يا ماما بغيتي تفقسيها، ولكن غادا تعرضيني انا للخطر ماما. انت بغيتي تفقسيها ولكن هي تتشوف بان بنتها كبرات وباقا بلا زواج، الشيطان يقدر يلعب لها في راسها وتقدر تاديني باي حاجه ماما. فكر يا ماما. وماما الاسلام ديالنا راه تيحذرنا من الحسد، راه الحسد كاينه ماما، وتيدعينا الاسلام باش نتركوا التفاخر، ما خاصناش نبقاو نفتخروا وما خاصناش نقولوا شنو كاين. النعم ديالنا والخطط اللي خاصنا نديرو ما خاصهاش تقال. واش فهمتيني يا ماما؟ انتي شوفي على القصه ديال يوسف، فاش سيدنا يعقوب قال لولده يا بني لا تقصص رؤياك على اخوتك فيكيدوا لك كيدا. الله يهديك ماما، راكي عزيزه عليا. اي والله يحفظ. عرفتي ودير لك شي حاجه يا بنيتي، هذاك الشيء اللي غنديروا ليها ما نعاودش لك. يكون على الخير يا ماما، يكون على الخير. نوضي الوالده وسيري توضاي وصلي ليك. ايوا راه بنيتي راهو ما اللي فمهم صليط وما تيسكتوش وتيشوفوك انتي صغيره وباقا زوينه وحاسدينك يا بنتي. ايوا الله يهديهم ماما، اش غادي نطلبوا لهم من غير الهدايه؟ ايوا نوضي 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 يا هاد السقعادي نوضي. امالك يا ماما؟ اش كاين؟ نوضي نوضي، راه خاصنا نمشيو للضريح دغيا. يلا تحركي ونديو معانا الشمع. الله يتقعد هات الميمون اللي عندك اللي ناعس وراقد لي هنا في الدار. ميمون يتقعد بالشمع والضريح؟ ربي يهديك ماما. ياك لاباس ماما مالكي؟ نوضي، انا اللي عارفه مصلحتك، انت اش تعرفي؟ نتوما هاد الجيل هذا ما فاهمين والو، الجهل يا ربي. احنا اللي جاهلين. يلا بنيتي سيري عند محمد وجيبي لي واحد 10 ديال الشمعات.
مالكي؟ لا مالكي؟ الا مشيتي قلت لي عطيني 10 ديال الشمعات راه غادي عيق. ايوا بغيتيني نولي ضحكه في هاد الدرب ولا؟ اليوم بنيتي غادا نحيد لك هاد النحس هذا. قولي يا ماما اليوم غادي يبدا النحس عندي بهاد التخربيق هذا. ويلي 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 ويلي، طلبي تسليم طلبي تسليم، راه يكونوا دابا تيسمعوا لينا بحال والو تيسمعوا لينا. تسليم تسليم تسليم. تف تف. الله يجعل كلامنا خفيف عليهم، الله يجعل كلامنا خفيف عليهم. تسليمه بصاصه. يا ودي يا ماما لو كانوا تيسمعونا غير يوصلونا، بارك علينا غير فات البرد واقفين والتقفقيفه. ايوا ولا كانوا تيسمعونا يوصلونا فابور. تسليم تسليم. يلا بنيتي حطي الشمع وطلبي التسليم وطلبي الزواج وداك الشيء اللي باغا. لا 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 مستحيل ماما نشرك بالله، اي حاجه نديرها الا انني نشرك بالله. اعوذ بالله. اويلي يا بنيتي واش باغا تكفري؟ انا اللي غنكفر ماما. اي والله يهديك. حيدي حيدي عليا حيدي. ايوا السي الضريح يا بوخنونه عافاك زوج لي يا بنتي، راه مسكينه كبرات السي بوخنونه. واه يا ربي شهاده، بسم الله الرحمن الرحيم، طالبه تسليم. يلا خرجي عليا من هنا. يا هربي هربي هربي. ياك لاباس ماما؟ اش طرا مالك؟ يا راني درتها بحوايجي. اخرج لي يا بوخنونه اخرج لي يا بوخنونه وخلعني، ما بقيتش باغا نجي للدار. ديني للدار. ضحكتيني. وتديني لداري انت تضحكي اش بينو وبين شي سادات. ولكن يا ماما انا باغا نتزوج. طفرت وتا انايا مع باك عاد تزوجي بعدي بدي تزوجي ولا قعدي. يا أحبائي، أفضل ما يعيد الإنسان إلى الطريق الصحيح ليس الأضرحة ولا الأبواب المغلقة، بل باب واحد لا يغلق أبدا، باب الله. أولا قيام الليل هو شرف المؤمن، اللحظة التي ينزل فيها ربنا نزولا يليق بجلاله ويقول: هل من سائل فأعطيه؟ فكيف يذهب العبد لغير الله ورب العالمين يناديه بنفسه؟ ثانيا الدعاء هو السلاح القوي والضعيف، الغني والفقير، ومن أراد القبول فليخلص قلبه وليدعو ربه سرا وخفية، فإن الله يحب العبد اللحوح. ثالثا الاستغفار يفتح الأقفال ويرفع البلاء ويجلب الرزق. قال تعالى: فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا. رابعا ومن أراد الهداية والطمأنينة فليلجأ لله وحده، لا ضريح ينفع ولا بشر يضر، ومن يتوكل على الله فهو حسبه. خامسا واعلموا أن من ذاق حلاوة القرب من الله في الليل لن يبحث عن القرب في أي مكان آخر. ودابا الأصدقاء ديالي نقول لكم تصبحون على خير، وإلا بغيتوا ديروا لنا لايك واشتراك. شكرا.